الحاجة اللي كنخدموا بها بزاف واللي كيخدموا بها بزاف ال founders، اللي هي اننا نحاولوا نشوفوا ال competition ونشوفوا ال market، وهذا الشيء à travers des plateformes اللي كيعطونا واحد ال insights اللي مهمين باش اننا نلقاو des idées ونلقاو des problèmes، بحال Acquire par exemple. Acquire من اكبر les sites web ديال la vente، ديال l'achat ديال ال software، ديال les apps. donc كنقدر نمشي ل Acquire، كنقدر فلتري تماك على les startups، نفلتري على les produits، نفلتري على les apps، كنقدر نفلتري بال revenu، بال age ديال ديك ال produit، وكنقدر نشوف شنو هما les produits اللي عندهم واحد la rentabilité، عندهم واحد la profitabilité، كنعرف un ensemble d'informations عليهم. هادشي كيخليني ماشي نلقى idée، ولكن كيخليني نلقى واحد ال input، واحد ال insight اللي كيخليو عندي واحد ال data اللي تخليني انني نلقى ديك l'étape zéro باش غادي نبدا. donc ماشي ضروري نلقى l'idée، ولكن كنلقى ال data اللي غتخليني، اللي غتگيديني باش نلقى واحد l'idée ولا واحد المشكل.